واش فراسك بان التحديات ديال ابن نسناس طلعت كلها كذوب؟ اييه، كيف ما سمعتي دابا كاع المغامرات والاستكشافات اللي كان كيقوم بها هذا المغامر كانت غير خطه باش انه يطلع للطوندونس المغربي، وقدر على انه يسيطر على بقيه اليوتيوبرز بحال فاروق لايف واحمد الصابيري باش انهم يديروا عليه رياكشن ويكونوا سبب في الشهره ديال هذا الوحش الادغالي. ولكن حتى واحد ما عارف الحقيقه اللي كان مخبيها ابن نسناس على كاع المتابعين، وما عارفش بانه هذه الحيوانات السامه والمحرمة شرعا اللي كان كيتغدى عليها ابن نسناس كانت غير خدع من وراء الكاميرا. وهذا الشيء اللي غادي نتعرفوا عليه في هذه الحلقة. ولكن قبل ما نبداو ما تنساش دير معك واحد لايك واشتراك للقناة الا كنت كيعجبك بحال هذا المحتوى، واهم حاجة في هادشي كامل هو انك تفعل الجرس باش دائما تكون انت هو الاول. وخلينا نبداو. كيف ما كنعرفوا انه من بين اكثر الزواحف والحشرات فتكا على مر العصور هما الافاعي والعقارب، ولكن السؤال اللي غيطيح في بالك شنو العلاقه ديال هاد الحيوانات السامه مع القضيه ديال ابن نسناس؟ ما عليك غير تتبع معايا وانا غادي نشرح لك كيفاش. في البدايه الاولى ديال شهره ابن نسناس تعرف بالقرصات الثلاث اللي خداهم من قبل هاد الحشره بدون ما تاثر على الصحه الجسمانيه ديالو، والمشكله انه في الاخر ديال المغامره تغدى عليها كطبق رئيسي. ولكن الا جينا نشوف العلماء شنو يقولوا على هذه الظاهرة، غادي نلقاو بأن الإنسان إذا تعرض للدغة عقرب سام من النوع الأسود اللي تعتبر من أخطر الحشرات فتكا على مر العصور، فراه مباشرة داك السم غادي يضرب لك الخلايا العصبية اللي غتخليك تحس بالغثيان والارتجاف وتقدر تصاب بالشلل. ومن بعد هذه المدة القصيرة فراك تقدر تفارق الحياة إلى غيرها من الأخطار. وخا أنا عارف بأنه العديد منكم غادي يتعارض مع هذه الظاهرة، ولكن اللي جيتي تشوف ما وراء الكاميرا غادي تلقى بأن ابن نسناس تغدى على عقرب غير سامة، وهادشي باين في احد اللقطات ديال هاد المغامر فاش قال للمتابعين بانه غادي يحبس التصوير حتى يلقى العقرب ومن بعد غادي يكمل الفيديو. ولكن الا جيتي تشوف غتلقاه في داك اللقطة جاب شي وحدة غير سامة وحطها في المنطقة المرتكزة. ما الدري غادي نقطع حتى نلقاه كاين التمر هنا حتى نلقاه عاد نجبدها ونشوف. هاي لقيت وحده هنا. وحتى الا بغيتي تزيد تاكد من صحه الكلام رجع شوف اخر لقطه، غادي تلقاه تغدى على هاد العقرب بدون ذيل، يعني انها بلا سم، وهنا في كلتا الحالتين تقدر تكون صحيحه. وبالمناسبه هذا غير مثال من بزاف. طحت لها الزماره ناري، طحت لها الزماره، طاح لها السم، بغيت ناكل السم والله سطاح بالرب تحرق وطاح. اذا فينا وباش يزيد يوضح لنا ابن نسناس هاد القضيه كتر وهو فاش كلا سحليه الصحراء، الاغلبيه منكم كيظن بانه دار انجاز وتغدى على حيوان سام، ولكن من خلال الابحاث غتلقى بان شتى انواع السحالي ما كتشكلش خطوره على جسم الانسان، على عكس الفيديوهات اللي كان كيقوم بمغامرات واستكشافات حقيقيه، لانه كاين فرق ما بين المغامرات والجينات. وحتى لهنا غادي نختموا الفقره ديالنا بالاراء ديال كل واحد منكم، وتتهلاو ونتلاقاو في حلقه جديده.